المتابعين. محتوى قناتي قصص رعب، جرائم واقعية، فإذا كنتم من عشاق هذا المحتوى اشتركوا بقناتي وفعلوا زر الجرس حتى توصل لكم آخر الفيديوهات. لايك وشير للفيديو وخلونا ندخل تفاصيل قصة اليوم. منزل فيليسيكا أكسي. أبطال قصتنا اليوم هي عائلة متكونة من أب وأم 4 أولاد وإضافة إلى 2 من ضيوف المنزل. طبعا بلدة فيليسيكا هي موجودة بجنوب غرب ولاية أيوا الأمريكية. مساء يوم 9 يونيو 1912 حدثت مجزرة داخل منزل مور. طبعا العائلة في ذاك اليوم كانوا خارج المنزل قبل الساعة 9، يعني قبل أن يحل يوم 10 من يونيو 1912 وينقطع أي خبر عن العائلة وأي صوت ممكن يصدر من عائلة كبيرة مؤلفة من 6 أفراد، 4 أبناء وأب وأم. خلونا نتعرف على أفراد العائلة. الأب اسمه جوشيا عمره 43 عام، والأم سارة مونتجمري عمرها 39 عام. أما الأولاد فهم 4، هيرمان مونتجمري 11 عام، وماري كاثرين 10 أعوام، آرثر بويد 7 أعوام، وبول فيرنون 5 أعوام. هذه العائلة كانت معروفة جدا في الحي ومحبوبة أيضا. في مساء يوم 9 يونيو تحديدا قبل الساعة 9:30 ماري كاثرين هي الابنة الكبيرة قامت بدعوة صديقاتها إينا ماي اللي عمرها 8 أعوام ولينا جيترود اللي عمرها 12 عام. طبعا قامت بدعوتهم إلى أن يحضروا منزلها حتى يقضون الليلة مع بعض. العائلة عائلة مور والفتيات كانوا في الكنيسة، شاركوا برنامج يوم الطفل في ذاك التاريخ. هذا البرنامج نسقته الأم سارة مور. بعد أن انتهى البرنامج اللي كان بالضبط ساعة 9:30 مساء، الأخوات مورز والصديقات إينا ولينا توجهوا إلى منزل مور. وصلوا تقريبا ما بين الساعة 9:45 إلى الساعة 10 مساء. عند الساعة 7 صباح اليوم التالي، يعني صباح يوم 10 من يونيو 1912، جارت عائلة مورز، يعني لا إراديا هذه جارة شعرت بالقلق. ليش؟ لأنه لاحظت أنه عائلة مور ما خرجت، يعني مثلا الأب يطلع للعمل والأم تقوم بالأعمال المنزلية، الأطفال ممكن يتحركون، خصوصا الأطفال يعني أعمارهم صغيرة فحركتهم كثيرة. الجارة لاحظت أنه حركة العائلة تقريبا 0. طرقت الجارة بيغهام على باب مورز لكن لم يجب أحد. لما حاولت الجارة أنه تفتح الباب واكتشفت أنه الباب كان مغلق من الداخل، الجار بيغهام أو الجارة، ما أعرف إذا هي جارة أو جار، مذكور جارة وجار، فالجارة بيغهام أو الجار بيغهام ما حصلوا أي إجابة من العائلة، عائلة مور. اتصلوا بأخو جوشيا مور، ولما اجى أخو جوشيا وطرق على الباب ولم يجب أحد، اضطر أنه يفتح الباب اللي كان مغلق من الداخل بنسخة من المفتاح من الباب الأمامي. دخل جوشيا مور إلى الصالون وفتح باب غرفة نوم الضيوف. بهذه الأثناء وعندما فتح الباب هنا كانت الصدمة. إينا ولينا ستيلينجر على السرير برؤوس محطمة. طبعا المنظر كان بشع جدا، يعني طفلتين موجودات على السرير رؤوسهم محطمة ومهشمة. فما كان عن مور بيغهام إلا أن يتصل بهانك هورتون واللي هو الشرطي تبع منطقة فيليسيكا، اللي وصل بعد ذلك بوقت قصير. طبعا لما وصل الشرطي إلى مسرح الجريمة كانت الأختين في غرفة الضيوف ومضروبين بفأس على رأسهم. سلاح الجريمة هو فأس كان خاص بيوشيا أو جوشيا الأب، موجود في غرفة الضيوف، والأخوات لينا وإينا صديقات البنت كاثرين موجودات في نفس تلك الغرفة. أكيد في ذاك اليوم هذه القصة أخذت صدى كبير، بحيث كانت حديث المنطقة في آنذاك. اجتمعت المنطقة كلها في منزل عائلة مور، بحيث عندما وصلت الشرطة وأرادت رفع البصمات كانت المنطقة ملوثة جميعا ببصمات كل من هب ودب. بعد تشريح الجثث اكتشف الأطباء واستنتجوا من خلال طريقة قتل الجثث أن الجريمة تمت ما بين منتصف الليل حتى 5 صباحا. لكن
كيف استطاع القاتل أن يتسلل إلى داخل منزل عائلة مور وينفذ جريمته بهذه الساعات المبكرة من الصباح؟ من خلال التحقيقات المحققون اقترحوا أن القاتل كان منتظر بغرفة العلية إلى أن نامت الأسرة بالكامل. طبعا الأسرة كانت نفس اليوم، يعني 9 يونيو ما متواجدين بالمنزل، مثل ما قلنا أنه نظم حفل بالكنيسة اليوم الطفل، واللي كانت تنظمه هي الأم سارة مونتيغومري. هذا كان دافع أنه يدخل القاتل ويستقر بالمنزل إلى حين وصول العائلة. خلينا نروح لمسرح الجريمة. مسرح الجريمة كان عبارة عن مجزرة بمعنى الكلمة. القاتل أول ما بدأ بغرفة النوم الرئيسية. كان الأب يوشيا وسارة مور نائمين فيها. ضرب يوشيا بأكثر من طعنة بالفأس طبعا على رأسه، وبعدها قطع وجهه لدرجة أنه كانت عينيه يعني عيونه مفقودة. لا حول الله، يعني ما أعرف هذا قتل أو انتقام. بعد ما أتم قتل الأم والأب دخل على غرف الأطفال وضرب هيرمان وكاثرين وآرثر وبوليس بالرأس بنفس الطريقة اللي انقتلوا بها الأب والأم. وبعدها عاد إلى غرفة النوم الرئيسية اللي بيها الأب والأم وأعطاهم طعنات إضافية، ومن ثم انتقل إلى الطابق السفلي غرفة الضيوف اللي فيها إينا ولينا، وتم قتلهم بنفس الطريقة. بعد تحليلات من المحققين ودراسة لموقع ومسرح الجريمة، اعتقد المحققين أنه جميع الضحايا كانوا نيام باستثناء لينا ستيلينغر وهي الضيفة، لأنه عندما وجدوا جثتها وجدوا على جسمها جروح دفاعي على ذراعها، أي إنها كانت بوضعية مستيقظة وحاولت أن تقاوم القاتل. وأيضا ثوب لينا كان مرتفع شيئا ما، إذن تكهن المحققين أن القاتل حاول أن يتحرش بها أو قام بذلك فعلا. بعد جميع هذه التحقيقات وبكل جريمة لازم يكون أكو مشتبه بهم. المشتبه بهم في قضية عائلة مور القس جورج كيلي وفرانك جونز وويليام مانسفيلد وفو فينج ميتشل وهنري لي مور. هسه تقولوا لي وسألوني ليش هذولا مشتبه بهم. أقول لكم الآتي: القس جورج كيلي كان عنده قضيتين قتل، انتهت المحاكمة بالقضية الأولى بأنها معلقة، أما القضية الثانية أخذ بها براءة. أما فرانك إيف جونز فكان شخص بارز في فيليسيكا وكان عضو بمجلس الشيوخ. جوش كان يعمل عند جونز إلى أن افتتح جوش شركته الخاصة عام 1908 واستقل تدريجيا من العمل مع جونز. العالم اعتقدوا طبيعة جونز أنه هو رجل لا يحب أن يهزم، وكان جدا مستاء عندما ترك جوش مور شركته وأخذ معه امتياز جون دير. إذن المشتبه الثاني هو مشتبه قتل بدافع الحقد. أيضا كانت هناك شائعات أخرى أنه مور كان على علاقة مع زوجة ابن جونز، لكن هذا الموضوع لم يتم إثبات فيه شيء على الإطلاق، لكن هي مجرد أقاويل ظهرت عند ظهور الحادثة. من ضمن المشتبه بهم أيضا هو ويليام مانسفيلد، وهو شخص اعتقدوا الناس أنه جونز تم توظيفه حتى ينفذ جرائم قتل. أكيد الشرطة ألقت القبض عليه، ولكن أطلق سراحة بعد أن أظهرت سجلات الرواتب أنه كان في إلينوي وقت ارتكاب جرائم القتل، وهي حجة قوية جدا. يعني إلينوي مكان وأيوة بمكان ثاني، فمن الصعب أن يكون متواجد حتى يقوم بتلك الجريمة. أيضا من ضمن المشتبه بهم أو من ضمن السيناريوهات التي وضعت لجريمة عائلة مور في ذلك الوقت، نظرا لبشاعة الجريمة، حقيقة جريمة بشعة بكل المقاييس، اعتقدوا أن هناك قاتل متسلسل ممكن أن يكون مسؤول عن جريمة القتل التي جرت لعائلة مور. على الرغم من مرور أكثر من 100 عام على جرائم قتل فأس فيليسيكا، إلا أنه هذه القضية لحد الآن لغز لم يتم حله، ولكن سرهم الشنيع دفن معهم خلال هذه الفترة الطويلة. السبب اللي لحد الآن ممكن أن نكاد نعزو سبب عدم حل لغز قضية فأس فيليسيكا لحد الآن هو كثرة الهائلة من الناس الذين تجمعوا داخل
منزل مور قبل وصول الشرطة وامتلاء المنزل بالبصمات ممكن أن يؤدي إلى أنه ضاع حق هذه العائلة. وأيضا لا ننسى أنه سنة 1912 بصمات الأصابع كانت مشروع جديد، يعني ما كانت معروفة جدا ولا كانت دقيقة بهذه الدقة اللي اليوم نشوفها من خلال تحقيقات الشرطة. واختبار الحمض النووي أيضا ما كان وتلك الدقة اللي نشوفها بيومنا هذا. عرفنا الآن قصة فأس فيليسيكا ومنزل مور اللي حدثت قبل أكثر من 100 سنة. ماذا حدث للمنزل الآن؟ سنة 1994 تم شراء منزل مور حتى يصبح فندق أو نزل سياحي، كلفة الليلة فيه $428. طبعا مكان جرت به جريمة بشعة مثل هذه جريمة يكاد لا يخلو من الأقاويل، ممكن أن تكون صحيحة وممكن أن تكون لا، الله أعلم، ولكن لابد أن تطلع سيناريوهات مرعبة. في تشرين الثاني نوفمبر 2014 روبرت ستيفن لورسون جونيور عمره 37 عام من رايد لاند ولاية ويسكنسن كان في زيارة ترفيهية مع بعض الأصدقاء. طبعا أكيد كانت وجهتهم نزل أو فندق مور، منزل مور. في حوالي الساعة 12:45 عانى روبرت ستيفن من إصابة ذاتية، يعني مثل ما نقول إحنا من كيف تأذى، ما حد أذى، وهو نفس الوقت بالذات اللي حددته أو قدرته الطب الشرعي أنه بدت بجرائم القتل بالفأس بالمنزل عام 1912. لورسون طبعا كانت الإصابة ليست قوية وهو تعافى، ولكن ما تحدث علنا. منزل عائلة مور اليوم تحول إلى متحف لعشاق الرعب والإثارة، حيث في عام 1994 قام داروين ومارثا بشراء المنزل حتى يحافظون عليه من الهدم، رمموه وحولوه إلى متحف حتى يصبح جزء من تاريخ الجريمة الأمريكية لحد الآن، إضافة إلى أنه أسطورة للأشباح. أكيد مثل أي مكان جرت بجريمة قتل تكثر حول الأساطير، ما ندري تكون صحيحة أو كاذبة، الله أعلم، لكن الزوار بعضهم كانوا يسمعون أصوات تقطير دم، وبعضهم يعاني من سقوط المصابيح عندما كانوا يدخلون. أيضا الأشياء كانت تتحرك، أصوات ضربات من هنا وهناك، أحيانا ضحك أطفال مروع في أي مكان. هذه ظل أقاويل ممكن أن تكون صح وممكن أن تكون خطأ، الله أعلم. وأيضا هناك من عاش في المنزل قبل ما يحول إلى متحف وما اشتكوا من وجود أي أشباح على الإطلاق. حتى 1999 وصف المنزل بأنه مسكون. اليوم فيليسيكا أكسي موردر هاوس هو وجهة سياحية مسكونة في الولايات المتحدة. طبعا هذا المكان يرتاد محبي الرعب والقصص المرعبة ويقضون بكثير من الأوقات، ولكن لحد الآن لغز جريمة القتل البشعة لم يحل ولم يظهر حق عائلة مور حتى بعد كل هذه السنين. هذه كانت قصتنا لليوم، أتمنى تكون نالت رضاكم. يا ريت ما تبخلون علي باللايك والشير والسبسكرايب، وشكرا.